انا داير بلاني في راسي، انا عارف وقتاش غادي نقابل هذا الملف هذا. هذا الملف هذا عارف وقتاش غادي نقابلو، ماشي دابا. تجي le bon moment عندك تولي انت اللي كترغبي وتزوقي فيا. Attention، ما قلتها لك، انا je sais très bien ce que je fais. ماشي قضية قلبها ابيض ولا شي حاجه، فهمتيني؟ فهمتي، كنا couple، فهمتيني، كنا مزوجين كنبغيو بعضياتنا. علاش غتوصلي للقانون؟ علاش غتوصلي للقانون وانت عارفاني كيفاش داير انا؟ واش انا ملي كنقول شي حاجه، واش انا ملي كنتعصب واش كنادي؟ انت عارفاني ما كناديش. شحال من مرة ضاربنا وهذا، ما اديتك ما اديتكش. عمر وصلت معاك انا للقانون؟ ما عمر وصلت معاك للقانون. انا ماشي ميكروب، انا ماشي انسان خبيث لدرجة انا غنبغي نشطحك ونبدا، فهمتي، نضحك فيك بنادم ولا ما عرفت شنو ندير لك ولا ندخل معاك انا بحال اللي دار خونا مع سكينة بن جلون، داك راجلها هذاك. اسمح لي، ميكروب هذاك خرج عليها، فهمتيني؟ انا ما نقدرش نمشي ندعي شي واحد، انا نمشي ناخذ سميتو ومشي عند راه خصك تكون ميكروب مقطع صاحبي، خصك تكون انسان ما عندش دين امك الرحمة باش تمشي يا صاحبي وتدعي شي واحد وتبغي تخرج له على حياته. هو ما دارش لك شي حاجه، فهمتيني؟ ما دار لك والو، هو راه هضر بفمو، فهمتيني؟ حيت الخايبة هي مثلا شي واحد كيجي اديك، كيجي بحال هكا كياديك، كيقيسك ولا كيدي لك رزقك ولا كينصب عليك ولا هذا، من حقك تدعيه. ولكن انسان دوا بفمو دوي بفمك، دوا بفمو دوي بفمك، tout simplement. علاش غنوصلوا حنايا للقانون والزمر وهذا والتخربيق؟ اللي شوف غاد شي غدعي شي واحد، انا نقول لك واحد القضيه، نقول نعلمكم واحد الحاجة باش نبقاو ناس مسالمين، فهمتيني؟ حيت انا كنحفز على السلام و la paix. انا ما كنأيدش هذا الشيء ديال المشاكل والدباز، انا ما كنأيدش المشاكل والدباز والطايفه، انا كنأيد السلام و la paix. الشيء ملي كتبغي دير فيها راسك واعر وكتبغي تمكرب وكتبغي تمشي تدعي شي واحد اللي نيته مزيانه، قسما بالله حتى كتجرجر في شي دوامه وكتلقى شي دواسه ديالك كيتجبدوا. داك النهار انا ملي قلت لي، ملي درت داك الفيديو حيدته ديال عندي شي دواسه، انا ما كنذكرش انا عندي تصاور ولا عندي شي حاجه، mais انا عندي دواسه par rapport داكشي اللي كانت كدير في السوشيال ميديا، داك النصب على بنادم ونكذب عليهم، فهمتيني؟ نبيع منتوجات بدون رخص. ما كنهضرش انا على عندي تصاور، ما عنديش شي تصويره ديالها ولا شي تخربيق ديالها، ما كنهددهاش انا بشي حاجة private ديالها. Mais انا بغيت نهضر comme quoi راه انا عندي شي حوايج اللي انا عارفهم. بنادم كيدير فيها شو سميتو، كيدير فيها انا بنت الناس، انا بنت عائله، انا ما ديرهاش بيا. انا اللي كنت عارفك.